اذا على بركة الله، حنا حاليا دابا على المباشر. اللي كنبغي ان الناس كاملين، المغاربة كاملين، بارطاجيو عفاكم هذا المباشر. قضية اللي غتهز المغاربة كاملين، ايطاليا صفاتها الشاب او السيد مغربي عفوا بالديار الايطاليه. التصفية اللي كانت دهسا بالسياره، كاميرات مراقبة شداتها. الاسرة حاليا كاينه في كازا وكنت طالب بتدخل المسؤولين المغاربة. حاليا اللي وقع هادشي شحال تقريبا دابا ديال الوقت؟ نهار الحد مع 12 ديال الليل. نهار الحد مع 12 ديال الليل. شفنا الفيديو اللي اربعة المرات هاد السيد هادي وهي كتدخل في هاد السيد هذا، المرة الاولى، في الثانيه، في الثالثه، في الرابعه، ما رحماتوش. حنا كنتمناو انه يتبارطاج وعاجل من طرف المسؤولين. الاسرة ديالو الصغيره، هذا خوكم الكبير ياك؟ خويا. عافاك وعاودي لي شنو وقع بالضبط وانتم فاش. المهم كما قلت لك اخويا، هذا الاخ ديالي، هذا صغر مني، هو زايد في 72، انا زايدة في 69. كان مشى هاجر للديار الايطالية بحالو بحال جميع الشباب، دوز تقريبا فيها شي 24 سنة. كنتفاجئوا بالخبر ديال قتل، ماشي وفاه، قتل الاخ ديالي. كما تيقولوا مع الاصرار والترصد. السيدة كدهسو بالطوموبيله ديالها اربعة المرات، ما رحماتوش، ماتو والثالثة والرابعه. ولو كان يكون كلب وما تديرش ليا الطريقة اللي قتلاتو بها، طريقه شنيعه شنيعه لواحد الدرجة ما كتصورش على البال. حنا وصلتنا الخبار من عند ناس شافوه، فاش شافوه في القناة ديال ايطاليا، قناتهم بارطاجي في ايطاليا، تبارطاجاو دار ضجه. ولكن حنا ما كنطالبوا كاع الشعب المغربي يتعاطف معنا ويساندنا، بغينا تحقق العدالة لخويا. حنا اللي كنطلبوه هو ان هاد السيدة تعاقب باقصى العقوبات، لان اللي دارته راه مستحيل على اي مسلم ولا اي انسان، انسان كانسان que ce soit الديانة ديالو يتقبلوا. باش تشدوا سيد وتقتلوا بديك الطريقة. المشكل ما كانش في الشارع، كان فوق التروطوار. هي طلعت حتى لعنده بالطوموبيل، طال عنده، كان في التروطوار غادي غادي عادي، جاتو من اللور وضرباتو، تدخلاتو في الفيترينا ورجعات عاود وضرباتو وعاود رجعات وضرباتو. راه داكشي كلشي مصور فيديو. من حسن حظو كانت الكاميرا ديال الزنقة كتصور، هي اللي تبتات كاع الوقائع اللي وقعات له. هاد الفيديو ملي تبارطاجا في القنوات الايطالية، واش تبارطاجا كامل ولا ما تبارطاجاش؟ لا، في الاول حنايا من جانا الفيديو شفنا جوج دهسات اللي دهساتو، ولكن من بقينا كنبحثوا ونديروا نقلبوا لقينا الفيديو بالعكس مبتور منه بعض الوقائع، لان اربعة المرات وهي كتضرب فيه، تيتهز وكتعاودو، كيتهز وكتعاودو، وحلات الباب وخرجات شافتو بدون رحمه وبدون شفقة وببروده الاعصاب، وشافت فيه بحال هكا وعاد رجعت الطوموبيل تا وزادت، ما متسوقاش. ويلا هاد السيد ماشي بنادم، ولو يكون كلب حاشاك وما ديرش ليها الطريقة هادي. شي حاشاك يسرق الزيت ولا بغيتي هي تقتلو، كضربو مرة واحدة وتحيد رجليك. عاد بالاحرى بنادم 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 ودير لي هاد الحالة هادي. مال هاد الانسان اش غتكون في حملك الله، حيت هي لاباس عليها ولا على ما قالوا الله اعلم سيده اعمال، ودير لي هذيك الطريقة هادي راه عنصرية عنصرية عنصرية. هادشي اللي نقدر دابا اللي كنطالب وكنطالب وكنطالب بشده كاع الناس المغاربة، خوتنا المغاربة، راه خوكم هذاك، راه خوكم ولد بلادكم، تعاطفوا معنا وديروا لنا الضجة، ضجه على هاد السيدة، هاد السيدة، هاد السيدة راه قتلاتنا، شوكاتنا مزيان، العائلة كلها تشوكات، لا خوتو لا خواتاتو، العائلة كلها مشوكيه. وكنطالبوا على الناس يتعاونوا معنا ويشوفوا هاد العنصرية، هاد السيدة هادي اللي ما عندهاش حس الرحمة، العدالة تحقق فيها. كنطالبوا غير بحق خونا، هادشي اللي كنطالبوا به، لا شيء. عاد ما تلقاش الخبر. السلام عليكم. كيف ما قالت لكم الاخت ديالي، هاد السيد تعرض لاقصى ظلم في العالم، ما يتصورش محناته. قتلتنا خونا باقصى ابشع الطرق، بابشع الطرق. وتصور ان انسان غادي في طريق في امان الله، تجي وحده من الخلف بالسيارة ديالها وتدخل فيه المرة الاولى. تقتلو، ضربو، طيحو، تعاود ضربو مرة ثانيه، وتعاود ضربو المرة الثالثه، والمرة الثالثة توقف مسكين باثر الصدمة والالم، وتطلب بحال تيطلب الاستعطاف ديالها. دابا تشوفوا كلشي في الفيديو، تطلب الاستعطاف ديالها وما حنت فيه، ضرباتو تدارتو تحت من الطوموبيله ونزلت من طوموبيلتها وبدات تتفرج، شافت فيه، تتاكدات من انه راه مات ولا الله اعلم، وطلعت لطوموبيلتها ومشات برودة برود. يعني راه الظلم باقصى ال niveau ديالو. تنطالبوا من المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، خصوصا اوروبا وبالتحديد ايطاليا، الناس المغاربة خوتنا، راه املنا فيكم كبير عند الله سبحانه وتعالى. نتوما اللي غادي تحققوا العدالة لنور الدين. نور الدين قتلات واحد الانسانة اللي ما فيهاش ذره الرحمه. حاليا راه لقاو القبض عليها، وين راه في هاد المحاكمة تدوزها في دارها. توصلنا معلومات ان السيدة جالسة في دارها، والسيدة لاباس، تدوز المحاكمة وسط دارها، والسيدة قتلاته بظلما وعدوانا بدم بارد ودوزها وسط دارها. بغينا المغاربة داخل الوطن يبارطاجيو هذا الفيديو، بغينا يوصل اقصى نطاق، بغينا الناس يتعاونوا معنا. خونا مات، تشوكينا، عائلتي كلها في حاله هستيريه، الناس اللي مشات للسبيطار واحد الحالة. غتشوفوا الفيديو، اللي تعرف نور الدين، اللي ما تعرفوش راه غادي يتصدم، راه غيتصدم. هو شاب في مقتبل العمر تقتلوا بهذيك الطريقه، لدرجة اننا نقلبوا في الانترنت، الفيديو لايحينوا في الاذاعات تما في ايطاليا مقصوص. خايفين، المعلومات اللي وصلونا بانهم خايفين لا تقوم ضجه تما في طاليان، لان راه بواحد العدوانية كبيره، بعنصريه وعدوانيه، خايفين لا تنوض عندهم ضجه تمايا نوضوا نقصوا منه. حنا بقينا نقلبوا، درنا مجهودات ديالنا، تجبدنا الفيديو من الانترنت، جبدناه كامل فيه 4 دهسات بدون شفقة، بدون شفقة. السيدة كانت واحد العدوانية كبيرة منها، وحاليا كيف ما قلت لكم بان تدوز العقوبة ديالها في الدار وسط دارها ببروده. السيدة المعلومات اللي جبدنا عليها بان السيدة غنية جدا، تتمتلك مقاهي ومطاعم تمايا في واحد الشاطئ النص ديالو، عندها حمامات، من الاصول ديالها ثريه، يعني غادي ربما الله اعلم. وقلبنا في الصحف تمايا ديال ايطاليا، الناس اللي تيهضروا عليه كلهم تيهضروا عليه بخير، انسان طيب، كاهن ديال الكنيسة هضر عليه قال لك انسان طيب، حدو خدام مسكين في gardien، تيتعامل مع هذا، عمرو ما خاف منه شي عيب، عنده محامي تما تيقوم ليه بالاجراءات ديالو ديال الوراقي ولا الله اعلم. حتى هو درنا traduction ديال l'interview اللي لاح، قال لهم انسان طيب، ما عمرني ما شفت منه شي حاجة خايبة، والطريقة اللي تقتل بها طريقه عدوانية بشعة بزاف. بغينا المغاربة كيف ما قالت اختي، بغينا المغاربة يوقفوا معنا، بغينا ناخذوا حق خونا، راه خوكم كاملين المغاربة، راه خوكم اللي مات بطريقة عدوانية تقتل. والنداء موجه لكم كاملين، السفارة، وزارة الخارجيه، المسؤولين الكبار ديال النداء لسيدنا الرقم اول في البلاد، خذ لنا حق خونا، حق ولدنا راه مات وكذاك ظلما وعدوانا. سيدنا راه تنطلبوا منك وتناشدوك، انت اللي غتاخذ لنا حق خونا، وراه قتلات واحد بالظلم والعدوان، رانا ضرنا في الطاليان، بخوتنا في الطاليان وقفوا معنا وديروا نتوما اللي عليكم. شكرا. اللي كنتمنى هو انه يكون ال partage، بغينا المسؤولين الكبار او كما قلت المسؤولين المغاربة انهم يدخلوا على الخط كيف ما كطالبوا نتوما. كنتمنى من المغاربة اللي كيشوفوا هذا المباشر او اللي كيديروا التعليقات انهم يزيدوا يبارطاجيو هذا ال live، ما هو الا تقديمي. غادي نرجع لكم ان شاء الله في لايفات جاية باذن الله بالتفاصيل، وقضية ان شاء الله اللي نتمنى ان نور الدين الحق ديالو ما يمشيش هباء منصورا، نور الدين ارجع الحق ديالو. انتم اللي محروقين على هذه الحرقة هذه كاملة، نتمنى انكم تبردوا على الاقل من جهته، حتى حاجة ما ترجع لكم خوكم بطبيعة الحال. ولكن السلام عليكم اخوتي، انا اخوتي تنستنى في خويا يجي، خويا غبر علينا 24 عام تنستنى فيه يدق علينا الباب. مشات امي مسكينه محروقة من جهته، وهي دابا بالحرام هاد العفريت هاد اليهودية المقطعة رزاتنا في خونا، رزاتنا فيه. بغيتكم اخوتي الطاليان، اخوتي المغاربة تضامنوا معنا كامل، تضامنوا معنا في هادشي اللي دارت هاد المجرمة هادي. هي دابا تتاخذ العقوبة ديالها، تتاخذها في الدار ماشي حتى في الحبس، كون عاخذ في الحبس مشدودة معليش، وهي دابا راه في الدار، جالسة في الدار. وخونا حنا تحرقنا عليه، شوينا عليه كاملين، كلشي مشويين عليه.